السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا لإكزرسيس مهم مرتبط طبعا بلا فونكسيون افين. طبعا هذا التمرين ملخص من جميع الفقرات ديال لا فونكسيون افين، من جميع الخصائص ديال لا فونكسيون افين. أول خصائص هي ليماج ديال لو نومبر موان 5. مثلا جي دو موان 5 كنمشي كنعوض إكس بموان 5، موان 2 فوا موان 5 plus 1. Alors, il y a 10 plus 1, il y a 11. Alors, l'image de moins 5 par la fonction f, il y a et 11. Ben, je vous j'ai dit 3 sur 2. J'ai 3 sur 2, moins 2 fois 3 sur 2, plus 1. Alors, le maqam fil maqam, moins 2 fois 3 sur 1 fois 2, plus 1. هنا اختزال أسبقى لي moins 3 sur 1, il y a moins 3 plus 1, il y a moins 2. Alors l'image de nombre 3 sur 2 par la fonction g est moins 2. بقاتنا g ديال g2. g2 بعدا كنحسبو أول حاجة g ديال 2, moins 2 fois 2 plus 1, il y a moins 4 plus 1, il y a moins 3. قال معايا ركز معايا لان هذه مهمه. والجي ديال جي 2 ان ليماج د ليماج، الجي ديال جي 2 هي الجي ديال موان 3. هذه زيدتها اصلا ما عندناش شي بروغرام د هذا العام، غير زيدتها باش تفهموا اكثر وصافي. جي ديال 2 هي موان 3، الوغ غنعوض بموان 3. موان 2 فوا موان 3 بلس 1 هي 6 بلس 1 هي 7. إذا نمرو السؤال الموالي، قال لي كالكولي ليماج دو موان 3 باغ جي. نفس السؤال الأولاني، هنا السؤال الأولي الثاني الثالث هو نفس السؤال. جي موان 3 غير الصياغة ديالو مختلفة. جي موان 3 موان 2 فوا موان 3 بلس 1 هي 6 بلس 1 هي 7. alors جي دو موان 3 هي 7. أنا غنجاوب غنقولو ليماج دو موان 3 de moins 3 par la fonction f ou par la fonction g et 7. On va نشوفو عاود l'image de 4 par g. g ديال 4 il y a moins 2 fois 4 plus 1, il y a moins 8 plus 1, il y a moins 7. alors g ديال 4 تاتني moins 7, donc l'image de 4, l'image de 4 et moins 7. D'abord, il déterminer le nombre dont l'image est 13. ملي كيقول لي le nombre dont l'image est 13 هذا نفس المعنى د 4 مع 5. ملي كيقول لي le nombre dont l'image est 13 كنحل المعادلة g de x est égal à 13. ماشي نفس المعنى د l'image de 13. فرق كبير ما بين le nombre dont l'image est 13. بحال اللي كيقول لك شوف أنا عاطيك l'image تينعطيني اللي قبل منه، بحال اللي كنقولوا له لونتيسيدون السابق. لان هو عاطيك هنا ليماج تينا اللي خصك تعطيه اكس. الوغ جي دو اكس تاكال 13، نعوض جي دو اكس بالقيمه ديالها موان 2 اكس بلس 1 تاكال 13. غنحل المعادله ديالي بكل سهوله. 13 موان 1 موان 2 اكس تاكال 12 اكس تاكال 12 sur موان 2 اكس تاكال اختزال موان 6. alors l'image, là, le nombre dont l'image est 13, dont l'image est 13 par G et moins 6. ou là كنقولوا l'image de moins 6 est 13 لأن العكس السؤال، هاد السؤال 4 معكوس من 3 و 2 و 1. alors l'image de moins 6 est 13 ou le nombre dont l'image est 13 par g est moins 6. بنفس الطريقة نخرج 5 l'antécédent de moins 7 par g. كذلك g ديال x est égal à moins 7 moins 2x plus 1 est égal à moins 7. هادي سبقنا خرجناها بليماج، كاينة واحد ليماج خرجنا moins 7 حنا غنكتشفوه ويكون من هادو اللي عندنا هنايا. moins 2x est égal à moins 7 moins 1
moins 2x est égal à moins 8. X est égal à moins 8 sur moins 2. X est égal à 4. إذن هذا هو السؤال 3. لأن l'image de 4 خرج هو moins 7. Alors, l'antécédent de 4, de nombre de moins 7 et 4. ولا كنقولوا l'image de 4 et moins 7 لأن السؤال معكوس. دابا غنشوفوا tracé dans un repère la courbe de G. أنا خصني واحد الجدول نعملو، ولكن هنا نقدر ما نعملش ديك الجدول لأن عندي بعض الصور نقدر نستخدم. عندي جي، واخا نعملو جدول ما نفسدو حتى حاجة، نعملو جدول صغير ديالنا فيه جوج ديال الصور x g de x طبعا عندنا x g de x. العدد اللي عندنا ممكن نوضعو هاد 4 لكن هنا ما عندناش 7، اذا نوضعو اعداد من راسنا لان موان 3 حتى هي عطاتنا موان 7 ما صالح لي شي، موان 5 حتى هو ما صالح لي شي. اذا ممكن نعمل جوج ديالي مثلا x نعوضها بزيرو، جي د زيرو غنمشي نعوض في الدالة بزيرو، موان 2 فوا زيرو بلس 1 هي 0 بلس 1 هي 1. الوغ نكتب هنا 1. نحاول تموراها نعوض مثلا بالجي ديال موان 1 مثلا، جي د موان 1 هي موان 2 فوا موان 1 بلس 1 هي 2 بلس 1 هي 3. الوغ موان 1 3. لي بوان اللي عندنا A 0 1 B موان 1 3. الوغ 0 1 هذه هي النقطة A اللي هي نفس النقطة G، ممكن أنني نسميها G لأنها معروفة عندنا 0 1. B موان 1 3 موان 1 هي هادي، ها موان 1 3 هي هادي. إذا نعملو نقط متقطعة. إذا هذه هي النقطة B صافي، ونمر المستقيم ديالي ماين من B و G، طبعا من B و G نكمل عليه أن كيجينا مستقيم، لأنني ضروري خصني نعمل مستقيم وغنسميه سي جي لأن لا فونكسيون ديالنا جي دو اكس ماشي اف دو اكس. إذا يا إما سي جي يا إما سي اف يا إما سي اش على حساب لا فونكسيون ديالك. ألوغ موراها قال لي par lecture graphique déterminer l'image de moins 2 par G. ملي كيقول لي l'image كنمشي للابسيس وكنعمل اسقاط على لي زوردون على المنحنى و لي زوردون. طبعا غنعمل اسقاط على المنحنى ديالي، هنا طبعا الشكل ما عنديش مرسوم معاوض، لكن نحاول انني واخا موان 2 هي ليماج ديالها، وكنعمل الاسقاط على المنحنى، كنعمل اسقاط على المنحنى ولا محور على لاكس دي زوردون. الوغ هاد النقطة نقدر نسميها ام مثلا، ام لابسيس ديالها موان 2 لوردوني ديالها هو 5. هنا غنعلل قلنا دلتا، سمينا دلتا لا قلنا سي جي باس par le point M moins 2 5. Donc l'image de moins 2 par la fonction f ou la fonction g est 5. l'image واحد. دابا قال لي l'antécédent de 4. اللي كيقول لي لونتيسيدون ما كيمشيش لابسيس، كنرجع كنمشي لوردوني 4. ها 4 هو هذا، غنمشي لوردوني
هذا هو لوردوني. لاحظوا معايا النقطة اللي جاتني نسميها مثلا ان. هاد النقطة هادي لاحظوا معايا هنا موان 1,5 يعني ما بين موان 1 و موان 2 كاينة موان 1,5. الوغ لي كوردوني ديال هاد ان هي موان 1,5 و 4. غنمشيو نعلل غنكتب اون CG passe par le point n moins 1,5 4. Alors l'antécédent de 4 est moins 1,5. تنلاحظ l'antécédent كنشوفو l'ordonnée وكيتينا l'abscisse والإيماج والعكس ديالها l'image de moins 1,5 est 4. طبعا هنا كينتهي l'exercice ديالنا ملخص جميع الفقرات اللي عندنا في لا فونكسيون أثين. وشكرا على التتبع ديالكم.